مرحبا يا احلى متابعين، وياكم اخوكم علي الاسدي، ورجعت وياكم فيديو جديد. رمضان كريم على اللي شاهدني واللي يسمعني، واسف على الانقطاع، صار لي فترة ما منزل لكم فيديو. حبايب قلبي، مثل ما تدرون انا حولت محل جديد، فاليوم قررت اسوي لكم جولة بهذا المحل، ان شاء الله تعجبكم او يعجبكم هذا الفيديو. قبل لا نبدا لا تنسى اللايك، الاشتراك، الترتيبات. تحياتي للجميع، let's go على الفيديو. علي بازا، قناة شباب المستقبل. وخلنا نبديها من البداية حبايب قلبي. انا موقعي شارع علي مفتاح، خور الزبير، البصرة. فخلي اراويكم الموجود ما موجود. حاليا انا هم ما حاط علامة بعدني، يعني تقريبا صار لي اقل اسبوع يمكن من فتحت، فحاط هاي الامور اللي عند العطار وهاي مطلعهن برا. خلينا ندخل ونشوف ايش موجود ما موجود بالمحل. اللي حاب يتواصل وياي، فالحمد لله والشكر. مثل ما تلاحظون عندي راوترات، عندي بليات، عندي سكانات، وايرات نت، وحولت ال setup مالتي هنا مثل ما تلاحظون. عود قررت ابث وهاي الترتيبات، بس مثل ما تلاحظون الراد لي نت هنا قوي وحاليا ما مستعد. انتو هم اعطونا ارائكم شنو تريدون الفيديوهات الجاية، وانا بودي والله همين باعوا ابث، بس الشارع منه يطلع صوت كلش قوي بالسماعات، فحاول همين احط لي برنامج. اي حبايبي نرجع للفيديو. مثل ما تلاحظون عندي شاشات، عندي لابتوبات، عندي كيبوردات، عندي مايكات، عندي ترتيبات، عندي هاي الامور كيبلات. فان شاء الله ان شاء الله نبدي بهذا المحل، وان شاء الله يتطور بفضل الله وفضلكم. فلا اريد من عندكم تشاركوني بارائكم، تعليقاتكم الحلوة، وشنو تريدون الفيديو الجاي. حاليا انا الحمد لله تخلصت يعني من سالفة المحل لان كانت ببالي، فلهذا السبب كنت مطول عليكم وما نزلت فيديوهات. ارجو المعذره، وكتبوا لي شو تريدون ما تريدون بالفيديو الجاي. تحياتي للجميع، وسبايدر مان goodbye.